المحطة الثالثة: لماذا نسلم الخمس إلى المراجع؟ نعبر هاي المحطة ب10 دقائق. العراقيين عندهم عبارة يقولوها من باب الاحترام، وهي أنت فصل وأني ألبس، ومعناها أنا راضي بالقواعد اللي يخليها المقابل ومستعد أمشي عليها. بس مرات هذا المقابل ما يكون منصف، يقوم يفصل على مزاجه ويريدك تلبس بالقوة، لذلك تشوفه واقف لك بهاي المحطة ويسألك: انطيني رواية عن أهل البيت تقول لازم نسلم الخمس للمراجع. زين، خلونا نوقف القطار شوية ونجاوب هذا الاعتراض. سؤالك هذا يعني أنت مفتهم الدين لازم كل سنتيمتر أكو رواية. هذا تفصالك أنت، هذا اللي تفترضه أنت، بس الواقع ما يتبع فهمك الخاص. الدين بقواعد عامة تغنيك عن ذكر تفاصيل التفاصيل. أضرب لك مثال: عندك شك أن الصلاة والصوم لازم تجيب بيها نية القربة إلى الله؟ أكيد كل احنا متفقين هاي العبادات الواجبة إذا متنويها قربة إلى الله تعالى ما إلها أي قيمة. لكن أخذ هاي المعلومة، ما عدنا احنا ولا رواية واحدة تقول بصراحة يجب عليكم الصلاة أو الصوم بنية القربة إلى الله. انتبه لزين، ولا رواية واحدة. شنو معناها؟ بعد ما نصلي ونصوم؟ طبعا لا، معناها لما يثبت بالدليل من الآيات والروايات أن الصلاة والصوم أفعال عبادية، ويثبت بنفس الدليل أنه كل فعل عبادي يحتاج إلى نية القربة. بعد ماكو داعي المشرع الإسلامي ينطيك رواية خاصة لنية الصوم، أو رواية خاصة لنية الصلاة، أو رواية خاصة لنية الزكاة. عندك قواعد عامة وتمشي عليها وخلاص. تقدر طبعا تراجع هاي المعلومة بأي كتاب فقهي يعجبك. نفس هذا التفصال بقصة التقليد. ليش تقولون التقليد واجب وما عندكم ولا رواية على هذا؟ وجاوبنا بوقتها: أنت فاهم الأمور طريقتك الخاصة، وإحنا ما مسؤولين عن اللي تفترضه. واقع الحال مو التقليد هو الواجب، وإنما الوصول للحكم الشرعي اللي يريده الله هو الواجب، وأي جسر يوصلنا للغاية نمشي من خلاله. إذا وصولك للحكم الشرعي صار عن طريق الاحتياط لازم تحتاط، وإذا صار عن طريق التقليد لازم تقلد، وإذا صار عن طريق الاجتهاد لازم تجتهد. بالعكس، التقليد يصير حرام عليك إذا كنت أنت مجتهد. أما تصوراتك بأنه التقليد لو جاي برواية لو ما يصير، فتراث أهل البيت ما مسؤول عن فهمك الخاص. أخذ هاي القاعدة وطبقها حرفياً بموضوع تسليم الخمس للفقهاء أو الاستئذان منهم بصرفه على المستحقين. أولاً، بعد أن تستخرج الخمس من أموالك، هذا المبلغ المستخرج هل هو ملكك لو حق الله؟ أكيد حق الله. ثانياً، إذا كان حق الله هل بإمكانك تتصرف به مثل ما تريد؟ لو هو أمانة عندك ومجال التصرف راجع إلى خليفة الله اللي هو الإمام المعصوم، أكيد راجع للإمام. ثالثاً، إذا كان الإمام هو صاحب الخمس وحق التصرف بيده، هاي الأموال وين نوديها ونتأكد برأة ذمتنا منها؟ وإحنا اليوم في عصر الغيبة، نصرفها على هوانا لو نتأكد من صرفها مثل ما يريد صاحب الحق، بحيث لو اشتبهت وصرفتها بطريقة غير صحيحة تبقى مطلوب بيها بذمتك لأنك ما أديت الحق مثل ما يريد صاحب الحق. وهسه صار واضح، ذهابنا للمرجع مو من باب أنه صاحب الحق، ولا من باب رواية تقول سلموا خمسكم للمراجع، وإنما هو للتأكد من صرف الحق فيما يرضي الإمام، وبالتالي براءة الذمة. الخمس تكليف شرعي، هو موضوع من المواضيع الفقهية مثل الصلاة والصوم والحج والزواج، وكل هاي المسائل نرجع بيها للفقيه ونعرف المطلوب منا شرعاً. ولاحظ أنه بالمقام الأول الفقيه هو اللي حدد مقدار الخمس الواجب عليك، فهل من المنطقي أقبل منا تحديد المقدار الواجب وأرفض تحديد موارد الصرف؟ العلماء من مئات السنين من تبهين المحاولات خلط الأوراق، لذلك نشوف تركيزهم على هاي الفكرة حتى برسائلهم العملية، ويكررون الخمس حق الإمام، والفقيه وظيفته تحديد جهة الصرف بما يرضي الإمام لا أكثر. مثلاً نرجع 80 سنة للوراء ونشوف عبارة السيد محسن الحكيم في رسالة منهاج الصالحين لما يتكلم بخصوص سهم الإمام، نفس العبارة اللي تتكرر بكل الرسائل العملية لحد هذا اليوم. مسألة 73، النصف الراجع للإمام عليه وعلى آبائه أفضل الصلاة والسلام، يرجع فيه في زمان الغيبة إلى نائبه وهو الفقيه المأمون العارف بمصارفه، أما بالدفع إليه أو الاستئذان منه
ومصرفه ما يوثق برضاه عليه السلام بصرفه فيه كدفع ضرورات المؤمنين. خلونا ناخذ أمثلة سريعة من الواقع المعاصر توضح لكم شلون الفقيه يحدد جهات الصرف. المثال الأول: قبل 17 سنة مجموعة من تجار بغداد وجهوا رسالة للسيد السيستاني، سيدنا مرجع الأمة آية الله العظمى السيد علي السيستاني دام ظله الوارف، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، لا يخفى عليكم أن عدداً من أحياء بغداد وضواحيها كمدينة الصدر ومنطقة سبع البور ومدينة التنك وغيرها تعاني من فقر شديد وإهمال متعمد وظروف معيشية صعبة، ولذلك نتوجه إلى سماحتكم بالإذن لنا نحن من تجار بغداد والمتمكنين مادياً فيها أن نساهم بما علينا من الحقوق الشرعية لتأمين حوائج المؤمنين في تلك المناطق المحرومة وفق الضوابط الشرعية. الجواب: باسمه تعالى مأذونون في ذلك، وفقكم الله لكل خير وزاد لكم في الأجر والثواب، والسلام عليكم وعلى جميع إخواننا المؤمنين ورحمة الله وبركاته. طبعاً بعد هاي الرسالة بسنتين السيد أعطى إذن عام ومكتوب لجميع العراقيين مو بس بغداد بأن يصرفون أخماسهم بدون ما ينقلون لمكتب السيد فلس واحد، بس نأجل قراءة الرسالة للمحطة القادمة وخليك ويانا. المثال الثاني لكيفية تحديد الفقيه لجهات صرف الخمس: بالسنة الماضية تعرضت مدينة كرمانشاه الإيرانية لزلزال مدمر، والكثير من مقلدي السيد السيستاني في إيران طلبوا الإذن من السيد لصرف الحق الشرعي على الضحايا، والسيد بعد الاطلاع على الحالة قرر أن يأذن بنصف السهم فقط حسب تشخيصه لمدى الحاجة. المثال الثالث: قبل سنوات ما كان عندنا شيء اسمه المتطوعين، ثم تغيرت الظروف وصارت الحوادث اللي أنتجت الفتوى والمجاهدين، وخلال سنوات كانت المرجعية تدير ملحمة لوجستية من خلال 300 معتمد ووكيل، كل واحد منهم يتواجد مع مجموعة ويستأذن يومياً لصرف الأموال على أنواع الحالات. بهاي المعركة محتاجين عتاد، هذا المجاهد يحتاج طرف صناعي، هاي عائلة الشهيد تحتاج مصرف، هاي المجموعة تحتاج منشأة حتى تلتحق أو تنزل للبيت، وهكذا. والجهة اللي كانت تدير هذا العمل وتحدد كل حالة تحتاج نصرف عليها من الحق الشرعي أو لا، هي الفقيه العارف بما يرضي الإمام. المثال الرابع: سنة 2020 وباء كورونا قعد الناس ببيوتها لعدة أشهر، والكثير منها ناس عمال على باب الله، ومصرف اليوم الواحد يفرق عندهم. المرجع بتشخيصه للأمور شاف صرف الخمس على هاي الحالات أمر ضروري وأعطى إجازة بذلك، مضافاً لنداء للمواكب الحسينية بأن تشارك في حملات الدعم. المثال الخامس والأخير: أكو موجة مؤسفة من ادعاءات النسب العلوي، ونشوف يوميا مجموعة من الناس تعلن سيادتها وتلبس الكوفية أو الشماغ الأخضر بناء على وثائق أو مشجرات أو كلام بعض النسابة، وهنا قد تشتبه الأمور على الإنسان العادي ويصدق بأي ورقة أو مشجر أصفر وشكله قديم ويعطي سهم السادة من الخمس لهؤلاء المدعين. ولكن الفقيه يعرف الناحية الشرعية بالموضوع ويقدر يشخص بدون أي اشتباه هل يستحق هذا الشخص من سهم السادة أو لا. خلاصة هاي المحطة: أموالك يا حجة الله أمانة بيدنا، شلون نصرفها وليش نروح تحديداً للعلماء ومنو اللي علمنا نرجع لهم ونستأذن منهم؟ أكيد لما يقول الإمام علي: من كان من شيعتنا عالماً بشريعتنا فأخرج ضعفاء شيعتنا من ظلمة جهلهم إلى نور العلم الذي حبوناه به، جاء يوم القيامة على رأسه تاج من نور. ولما يقول الإمام الصادق: من كان منكم قد روى حديثنا ونظر في حلالنا وحرامنا وعرف أحكامنا فليرضوا به حكما. بعد هذا الكلام لا تتوقع نطرق باب واحد غير الفقهاء. الثقة المبنية بين العلماء والناس ما اجت بالصدفة أو بالسذاجة. أبسط شخص يخرج خمس أمواله
فهو يعيش تراكم تجربة عمرها 1000 سنة، يقدر من خلالها يشخص منو هم العلماء الحقيقيين اللي يأتمنهم على الدماء والأرواح، مو فقط الأموال. وأحداث السنين، فتاوى الجهاد، شاهد أمامك.